السلام عليكم أعزائي التلاميذ. اليوم غادي نواصلوا درس الاتصال والنهايات. دونك عندنا واحد التيوريم اللي غادي نديروها أو البرانسيب ديال الديكوطومي. ألوغ ديكوطومي سي كوا لا ديكوطومي أو مبدأ التفرع الثنائي. داك لا ديكوطومي سير أ أنكادري ألفا، هذيك لا سوليسيون أونيك اللي باغي نلقاو حنا لوسكو اف دو اكس ايكال زيرو. هذيك الفا غنسيريوها في واحد الانترفال، نبقاو كنعصرو في هذاك الانترفال حتى نطيحو في هذيك الفا افيك اون بريسيزيون اون انسيرتيتود ديال 0.000. المهم سا ديبون على لامبليتود اللي عطيكم شنو بغيناش من لامبليتود باش نطيح في هذيك الفا. سا فو دير بان الفا لقيناها في الانترفال 0 بلس 1. دونك عندنا واحد الانترفال الفا بارتي مثلا ان 0 2. حنا كنبونس ريستران هذاك الانترفال. دونك كنبقى ريستران كنقلبو على الفا هنا كنبقاو غاديين بيه حتى كنعصرو ديك الفا حتى كنطيحو على الفا فين كاينه بالضبط. هذا هي لو برانسيب ديال الديكوطومي. سي لا ديكوطومي سي ان برانسيب كي سير انكادري الفا dans un intervalle bien déterminé. Donc غادي نشوفو ان اكزومبل واش تفهمو مزيان. دونك نشوفو donc f est une fonction continue sur l'intervalle AP, tel que f de x égale à 0. On a déjà montré que f de x égale à 0 admet au moins une solution. Donc admettre une solution unique alpha dans l'intervalle AP. Maintenant, f de x خاصها تكون continue في l'intervalle AP. f de a fois f de b inférieur à 0 et f i monotone. Donc تزايدية ولا تناقصية croissante ou décroissante. Donc il a réalisé une halde de 3. Donc on dit que alpha et on dit que la fonction f admet au moins une solution alpha dans l'intervalle AP. لكن le principe de la méthode ou le principe de la méthode de dichotomie sert à trouver هذيك الفا اللي نقولوا f de alpha égale à 0. نشوفوا هذيك الفا في الانترفال ا بي نغيستراند هاد الانترفال، سيدير غنبقاو نصغروا فيه حتى نطيحوا في هذيك الفا اكزاكتومون فين كاينه. دونك هو مبدا ديال الحساب انه حساب شي حاجه كثيره. الحساب كنتعلموا على الحساب بزاف ونقسموا هذاك الانترفال. غادي نشوفوا كيفاش دايره. دونك قلنا pour déterminer un encadrement de nombre alpha, c'est-à-dire localiser alpha فين كاينه في الانترفال ا بي. نبقاو غادي تابعين بحال اش دير شي واحد دخل ديه شغل وكتحاصر فيه. دونك تجي تقول هنا غنقسم عليه هنا غنلقاه هنا. دونك الا لقيتوش هنا غادي نلقاه هنا نقلب عليه حتى كنبقى نهضر فيه. حتى الا لقيتوش هنا غنلقاه هنا. انت كتقلب حتى كطيح في داك الانترفال فين غتكون الفا موجوده في داك لا سوليسيون يونيك. دونك الفا اونتر الفا ا اي بي. دونك غادي نحددو لو سونتر ديال الفا. دونك لو سونتر بيان سور ديال الانترفال لو سونتر ديال الانترفال. دونك الانترفال ا بي شنو هو؟ كنجمعو لي زيكستريميتي ا زائد بي سور 2 و لامبليتود بيان سور يعني لا فالور ابسولي ديال بي ناقص ا. دونك لو سونتر هو لي زيكستريميتي لا سوم ديال لي زيكستريميتي مقسوم على جوج. دونك لا سوم ديال ا بلس بي سور 2. لامبليتود هو السعه او السعه ديال هذاك الانترفال هي كتشد ليكستريميتي ديال هذا ناقص ليكستريميتي ديال هذا. دونك موان بي موان ا. دونك لا فالور ابسولي ديال بي موان ا. دونك هذا هو لو سونتر وهذا هو لامبليتود ولا لونغور اللي بغيتو. بوغ دونك قلنا لو سونتر ام دو انترفال ا بي داك ام دو ا بوي ليماج ديال كنديرو ليماج. دونك كنلقاو السونتر كنديرو ليماج ديالو ونشوفو وكنعاودو نديرو هذيك اف دو ا فوا اف دو بي انفيريور ا زيرو. دونك غنديرو اف دو ان فوا سوا ا دو فوا اف دو ا
نجربوها إلا كانت انفيريور à 0 سي بون ناخدو هذاك الانترفال ونلغيو الانترفال الآخر. إلا كانت اف دو ام فوا اف دو بي انفيريور à 0 دونك نلغيو هاد الانترفال يعني من الانترفال عندك من دونك ا بي وهذا النص ديالو هو ام. دونك إلا كانت اف دو ام فوا اف دو ا انفيريور à 0 دونك نلغيو هاد الانترفال. دونك بعد ما نديرو بيه دونك غادي نبقاو نخدم به هنا. شوفوا لو سونتر ديالو حتى هو دونك ام 1. دونك إلا لقيناه مثلا في ام 1 نديرو ليماج ديال ام 1 مع ا وليماج ديال ام 1 مع ام. إلا لقينا هادي نيجاتيف كنلغيو هذاك، لقينا هادي فوا هادي نيجاتيف كنلغيو راه. دونك غنبقاو غاديين هكذا حتى نوصلو لامبليتود داكشي اللي باغيين. الوغ بور كونكريتيزي هاد لا شوز دونك غادي نديرو واحد ليكزارسيس اللي هو تري سامبل. دونك سوا اف x à la puissance 3 plus x au carré plus x moins 2. Donc 0, montrer que on a encadré alpha dans une amplitude de 0,25. Donc il y a le 25 fois 10 à la puissance moins 2. Donc هنايا اش خصنا نديرو دابور؟ دونك هنايا خصنا نحققو دوك الشروط اللي قلنا ثلاثة. دونك f est une fonction polynomiale est continue sur l'intervalle sur R et en particulier sur l'intervalle 0, 1. Dans la condition l'eau, c'est une fonction polynomiale, il est continu sur l'intervalle sur R, alors et en particulier sur l'intervalle 0, 1. Deuxième cas, f de 0 fois f de 1, wesh il est inférieur à 0 là. Wesh il est inférieur à 0 là. Donc on va dire f de 0, f de 0, 0, 0, 0, moins 2. F de 1, l'image de 1, 1 au cube, plus 1 au carré, il y a 2, plus 1, il y a 3, moins 2, il y a 1. Donc l'image de 0, pas de la fonction, voilà. Donc fait le f de 0 fois f de 1 inférieur à 0. Donc la condition الثانية تحققت لنا. Alors شوفوا la condition الثالثة هي الديريفي ديال f بx. شنو هي الديريفي ديال هذه؟ هي x à la puissance 3 plus 2x plus x moins 2 ديريفي ديالها. اللي قلنا غنحطو هاد الأس نحطوه في نضربوه في x x à la puissance نقصو منو 3 moins 1 هي 2. نحطو عاوتاني هذا هو 2 يعني هو 2 نحطوه ديجا. عندك درجة واحد دونك مشات الديريفي ديال اكس هو واحد فوا دونك واحد لا كونستونت في اف الديريفي ديالها هو الفا يعني لا كونستونت كدير الديريفي ديال اف. دونك هي هادي كونستونت فوا اكس دونك سيتادير لا كونستونت اف. دونك باردون بلوس اكس وي باردون دونك 2x دونك عندك هنايا ديريفي ديال اكس او كاري هي 2 نحطو هاد 2 هنايا نديرو اكس ديريفي هي 1 اكس 2 موان 1 هي اكس دونك بلوس هادي اكس هي 1 ديريفي ديالها قلنا الويله. دونك ديريفي ديال لا كونستونت هي 0 دونك عندك 3 اكس او كاري plus 2x plus 1. Donc غادي نشوفو هاد لا فونكسيون هادي واش إلي فونكسيون ستريكتومون كرواسونت و ديكرواسونت. الوغ هنا في هاد الحالة هادي غادي نديرو الديريفي ديال ان. دونك درنا الديريفي غادي نخرجو لا سوليسيون ديال 3x au carré plus 2x plus 1 شوفو égal à 0. Donc غادي الديريفي égal à 0. Donc le delta est 2 à la puissance 2 moins 3 fois 4 moins 3 fois 4 donc moins 3 fois 4 fois 1 donc 4 moins 12 négatif
donc inférieur à 0. On n'a pas admis pas de solution. Donc f prime في الحالة est croissante. Donc f prime est croissante. Donc f donc هنا في الحالة لقينا f c'est une fonction polynomiale continue sur R et en particulier sur l'intervalle 0. لقينا l'image ديال 0 fois l'image ديال 1 inférieur à 0. دونك درنا لا مونوطوني واش التزايد ديالها تناقصيه، درنا لو ديريفي ديالها، لو ديريفي ديالها سانيل فين، دونك هنا نسانيل با، دونك لي انفيريور دلتا ديالو هي انفيريور 0، دونك اف بريم هي كرواسونت، دونك هذا اف بريم هنايا في هالحالة سوبيريور 0، دونك اف بريم نقولو بعدا هنايا اف بريم دو اكس بوزيتيف، الوغ اف بريم اف اي كرواسونت. دونك حنايا نشوفو لامبليتود ديالو، لامبليتود غادي نشوفو لامبليتود. الوغ عندك غادي نشوفو 1 0 1 0 الانترفال 0 1، دونك لو سونتر ديالو هو 1 بلس 0 سور 2 اللي هو 1 دمي، دونك هو ام. دونك نلقاو ليماج ديال واحد على جوج لو سونتر. الوغ انا كالكيليتو واش لقيتو اف دو ان هي موان 9 سور 8، غادي نرومبلاسي هاد ان دمي هنايا هي موان 9 سور 2. دونك عندك اف دو زيرو شنو هي قلنا قبيله هي موان 2، اف دو ان هي 1، دونك الا ضربت اف دو زيرو فوا اف دو ان دمي، دونك هادي نيجاتيف هادي نيجاتيف، دونك مكلياش، دونك هاد الجهة ما عندنا ما نديرو بها، دونك هذا هو الانترفال قسمناه على جوج اللي هو هذا ان دمي، دونك إلا درت اف دو ان دمي فوا اف دو زيرو، دونك في هاد الانترفال غتعطيني بوزيتيف، دونك ما تحققش ليا اف دو ان دمي فوا اف دو زيرو سوبيريور زيرو، دونك هاد الانترفال ما عندي ما ندير بيه. دونك غادي ناخد الانترفال، دونك هاد الانترفال مشى بحالاتو، غناخد الانترفال من ان دمي ل 1، دونك هو ندير اتور دو وول، يعني دونك شديت هو غنديرو نقسمو على جوج، دونك اللي هو دونك نشوف دونك هنا عندي ان دمي، دونك شوف لامبليتود ديالها، هذا لامبليتود ديالها هو هذا دي اللي هو 1 موان ان دمي ابرا الابسولي اللي هو ان دمي. باش نشد هذا دونك لو سونتر ديالو من جديد، دونك هو ان دمي بلس 1 سور 2، دونك 1 بلس 2 سور 2، دونك سور 2 اللي هي 3 سور 3، دونك 3 سور 4. دونك لو نوفو سونتر لقينا 3 سور 4. دابا نديرو ليماج ديال اف ديال هاد لو سونتر جديد، دونك هاد ليماج ديال هاد السونتر جديد هو نكالكيلي هو موان 17 سور 64، نترومبلاسيو هاد اف 3 هنا، دونك 3 على 4 نترومبلاسيو هنا غتعطيكم موان 64، موان 17 سور 64. دونك في هاد الحالة عندي هذا نيجاتيف، عندي لو اف ان دمي لقينا قبيله هو موان 9 سور 8، لو اف دو 1 كار لو 3 كار هو موان 17 سور 64، وعندي اف دو 1، اف دو 1 قلنا لي هو، دونك إلا ضربت اف هذا دونك ميمكنش تعطيني بوزيتيف، دونك هنا الشرط مكيتحققش، دونك إلا ضربت هذا في هذا غادي يكون نيجاتيف، دونك عندك اف دو 3 سونتر جديد فوا اف دو 1 انفيريور على 0. دونك نرجع هنا وغادي نشد الانترفال 3 سور 4، هذا الانترفال
3 sur 4 1. وغادي نشدو لامبليتود ديالو شنو هو 1 موان 3 sur 4 دونك 4 من هنايا بهذا 3 sur 4 هي 1 sur 4 و 1 sur 4 هي 0,25 هي 25 10 à la puissance 2. Donc déjà, il existe alpha dans l'intervalle 3, 4, 1. Donc tel que alpha égale à 0. Donc أنا دابا نطلبوا مني بأنني غادي نلقى ان امبليتود. دونك نلقى لامبليتود ديال 0,25. دونك غادي نحبس هنا لأن لقيت هنا شنو قال لك encadrer alpha à une amplitude de 0,25. Donc c'est-à-dire 0,25. ملي وصلت هنايا وصلت لهاد 0,25 ça veut dire 0,25 ça veut dire بأن هذيك alpha كاين هنايا. إلا كان طلب مني باغ اكزومبل نزيد مازال قدام يعني غادي يعطيني لامبليتود وحده أخرى. نعطيكم اكزومبل ديال هادي نتبعو حنا هادي نديرو حنايا 3 4 ماشي هو هذا لامبليتود كاين لامبليتود وحده أخرى. دونك 3 كار دونك 3 كار دونك 1 موان 3 كار قلنا هو 1 quart. Donc غادي نشدو 3 quart plus 1 sur 2. شوفوا le nouveau centre 3 quart plus 4 sur 4 sur 2. Alors le centre égale 7 sur 4 و 1 demi. نقولو ديال هذا دونك هي 7 sur 8. Donc هذا لو نوفو سونتر. دونك هذا لو نوفو سونتر غادي نشدوه هنايا 1 لو 7 sur 8 لو 3 sur 4. دونك غادي نديرو ليماج ديال اف دو 7 sur 8 ليماج ديال 7 sur 8 غادي نكالكيليوها لأن ديجا مكالكيليتهاش. Alors قلنا alpha il existe donc حنا طالبين لنا l'amplitude de 0,25 هي 25 10 à la puissance moins 2. Donc il existe alpha في l'intervalle 3 sur 4 3 quarts et l'intervalle 1. Donc alpha existe في هذا donc بهاد l'amplitude. donc قلنا هذا هو المطلوب منا. دونك السي ديالو هو 1 moins 3 sur 4 donc ايوا نقول 1 moins sur 3 sur 4 donc هي 1 sur 4 خرج لنا 1 quart هي 0,25 donc هي 25 fois 10 à la puissance moins 2. donc هنايا ملي قال لنا حد هاد لامبليتود طالبين منا هما لامبليتود الفا فهاد لامبليتود donc il existe alpha appartient à l'intervalle 3 quarts 1. donc il existe واحد alpha f de alpha égale à 0. donc هذه هي la méthode dichotomie sert à calculer ou encadrer alpha dans un intervalle bien déterminé. Donc comme je نقلبوا على هذيك alpha فين كاينه بالضبط هذاك الانترفال on va restreindre هذاك الانترفال غنبقاو نصغرو فيه حتى نطيحوا على هذيك alpha فين كاين avec une incertitude. donc هذه هي la méthode dichotomie. donc je vous remercie de m'avoir suivi وإلى الملتقى ونكونوا كنستافدوا الله يعاونكم.